اليوم ماشي بحال كاع لي فيديو، لا فيديو ديال اليوم لايف. دوكو غادي نصايبو لا روسيت لايف. اليوم معايا راشدي كنقدمو لكم مهدي. مرحبا بيا عندكم. لا فيديو ديال اليوم غادي يقدم معايا اول كيك ديالو. انا غنعطي غير لي انستركسيون هو اللي غادي يصايبو. الوغ لا بروميير دي شوز مرحبا بيا عندكم. نعطيوكم بعدا انا باقي كاع ما بديتش خسرت هذا بعدا. لي بيتيز ضروري. المهم لا بروميير دي شوز غادي نعطيو لي زانغريديون. عندي 3 ديال البيضات، 30 غرام ديال النشا، 90 غرام ديال الدقيق و 120 غرام ديال السنيده، وعندي ساشي ديال الفاني. اول حاجه غادي نبداو بها هي غنصايبو لا جينواز. لا جينواز. الوغ لا بروميير دي شوز غادي نهرسو البيض ونديرو. يلا فازي. احسن حاجه عند الدراري هي هاد طق هي الحاجه اللي كيعرف يدير. طق. الدراري عارفين اسهل حاجه عندهم هي هرس البيض. اوبس مسحنا لي الغلط. لي بيتيز ديال بسمتي. دابا غادي نزيدو سكر سنيده. وهذا انت نخدمو دابا بلاتي غادي نزيدو سكر سنيده وقبيصه ديال الملحه وغادي نبداو كنخلطو. يلا راسي شوف شد ايديك مزيان. شاف ملي شاف كوك. ملي كوك. يضحكوا عليا الناس ديالنا. وغادي نبقاو نخلطو مزيان حتى تولي لو ميلونج ديالنا ابيض ويضاعف الحجم ديالو. هادشي زوين. دابا نديرو به لومليت. غادي نزيدو شويه في لا فيتاس، وهنا غادي نبداو نزيدو. هي لا فيتاس دارت 5 ديريكت. انا كنت غادي البروميير هي دارت 5. دابا غادي نزيدو السنيده شويه بشويه وهو كيخلط هكا حتى كملت السنيده ديالي كامله. هنا هاد المهمه ما غنعطيهاش، ضروري نغربلو 2 فوا. ماشي نديرو بوز. فوالا. الوغ اون ميم طون حنا كنطربو في البيض ديالنا مع السنيده. كيف ما قلت لكم كنزيدو السنيده شويه بشويه. ضروري ما غادي نغربلو دقيق مع نشا 2 فوا، يعني غادي نغربلو لا بروميير فوا نخلطهم بجوج ومن بعد غادي نعاود نغربلهم لا دوزيام فوا. يلا فازي. فوالا 1 2 3 4 5. المهم هادي راه عند الدراري بحال شي لعبه. طلع قلب. نو مي صافي بليزير مره الراجل يدخل الكوزينه ويتعلم شي حاجه جديده. ديما الانسان انا كنغربل هذا بحال كنعدي بحال مهدي شويه عليا ما زرباناش. دونك الواحد هو اللي يتعلم شي حاجه مره جديده باش نقدر نفعو ما تعرف. فوالا مزيان. الوغ هاد ليتاب نورمالمون كيضاعف الحجم ديالو وكيولي فيه الفقاعات بزاف. دونك هنا ما خاصناش. علاش كتنقصي ليا؟ باش يسمعوني. باش يسمعوني. المهم في هاد ليتاب نورمالمون حنا ما كنديروش فيها الخمارات. خليني نقول لهم. فوالا الوغ هنا ما غاديش نديرو فيها الخمارات. دوكو غادي غادي نخليو غير هذوك الفقاعات نورمالمون هما اللي غادي يطلعوا لينا لو كيك ديالنا. هنا انا غربلت دقيق ونشا كيف ما قلت لكم 2 فوا، وهذه نورمالمون هي المرحله الحاسمه. من بعد ما طرب لينا بيان سور مزيان هادشي. بون ديجا لي زامي راه تعلمنا شي حاجه بعدا، عرفنا نخلطوا البيض مع السكر. دونك هذا راه ديجا انجاز. وشتي كيفاش ولات. بون ما تضحكوش علينا الا شفتوا شي حاجه ماشي حتى لهيه. بون سي جوست فور فان. دونك تعلمنا شي حاجه. دونك كنخلطوا البيض بعدا شي حاجه راه سي ديجا مرة اخرى دير لا جينواز بوحدك. لا ما نقدرش. و فرونشمون من هاد جو تيان دوني ان سبيسيال ديديكاس لكاع لي فام صراحه اللي كيدخلوا لا كوزين ولا كيصايبوا لنا من ناكلو كو سوا نو فام نو مير. فرونشمون سي با ايفيدون كنا كنجيو كناكلوها كنلقاوها واجده. دونك ما سهلاش. فرونشمون شابو ليكم وتحيه ليكم وراكم فوق ريوسنا. الوغ دابا ميرسي مهدي. طونك لا فيريتي.
Alors, normalement, ça fait c'est bon. Ça fait c'est bon. مازال بغيت نلعب. Non, c'est bon. حيت c'est bon la texture ديالو هنا نفخات ولا فيها الفقاعات et tout. دابا صافي غادي نحيدو لو باتور. صافي نحيدو لو باتور. On s'en débarrasse. فوالا نحيدو لو باتور. يلا. اوبا. يلا صافي دابا كيما قلت لكم حنا من بعد ما طلعت لينا لا تكستور ديال البيض مع السكر ديالنا وغندير الدقيق ديالي دابا ايماجيني ندير بحال ما كنجيكم صافي كلشي مشى دابا هو نورمالمون هذا اللي خصنا نديرو هنا ودابا نديرو هذا هنا نو شنو غيطرى سي با بوسيبل هو لا باتيسري اون جينيرال الا ما درتيش شي حاجه في بلاصتها شي انغريديون ماشي بالعبار ديالو ما غاديش تصدق لك كيف ما هي صح بغيتي لا باتيسري تصدق خاصك ديرها بالعبار اللهم زدني علما سي بور سا كاينين دي باتيسري صراحه كنشريوهم ولا هذا كيكونوا بارفوا ما زوينينش ولا ما كتجيش البنه ديالهم زوينه ولا بارفوا الا صايبنا شي حاجه في الدار كنقولوا لا ما صدقاتش حيت ما درتيش واحد لانغريديون في بلاصتو اولا ما درتيش بداك العبار اللي انت خاصك ديرو اولا حتى بالطريقه اللي خاصك نورمالمون ديرو سي فري الوغ هنا هاد الدقيق ودابا باقا ما جاوبتينيش على لا كيسيون ديالي دابا الا درنا هذا درنا هنا شنو غيطرا كيف ما قلت لك المهم باغي يخسر لي الراجل اليوم كيف ما قلت لك خاصك دير دوك لي زيتاب كيف ما هما كيداروا داكور دابا نورمالمون هاد الدقيق مع النشا ديالنا غنقسموه على 3 اول حاجه غادي نزيدو تشولوت دونك تشولوت هنا من بعد ما دونك هادي سي كيل ايطاب هادي اللي كنديرو هادي لا ديرنيير ايطاب ديالاش ديالاش هاد لا ديرنيير ايطاب هادي ندخلو الدقيق ديالنا في هاد صافي غسالينا لو ميل دونك لو كيك هو هذا بون لي زامي سي لا بروشين فوا عرفتوا شنو ديرو ياك بون كنشدو البيض كنديرو مع السكر كنطربوه وكنديرو فوق منه الفورس هذا ياك بون شي واحد كيخرج في عينيه فهمتي هو يسي ميم با كيقول لك لا راه ساهل دابا هاد لا تكنيك هي كلشي خاصنا كنديرو بهاد الطريقه فوالا لا تكنيك سي لا باز دونك لا تكنيك هي كلشي سي فري هنا كنديرو دو سيت مانيير فوالا هكذا داكور دونك لا حيتاش الا وركتي عليها غادي طيح لاباغي ديال البيض وداكشي وما غيبقاش فيها داك الفقاعات وحنا داك الفقاعات هما اللي غادي يطلعوا لينا لا جينواز ديالنا دابا غادي نزيدو بون الدراري اللي كيشوفوا هاد لا فيديو هادي راه فرونشمون جو زونكوراج زعما غير جربوا سي ان بليزير بون سي كتيستي شي حاجه جديده شي حاجه عمرنا ما سي با ديالنا دابيتود ديال الدراري donc parfois quand tu trouves la cuisine tu essaies de découvrir des nouvelles choses donc c'est déjà pas mal ouais c'est tu découvres bon moi je dis la cuisine c'est un art comme d'habitude donc c'est vrai la cuisine c'est un art c'est غنبقاو دو سيت مانيير كنطلعوا من الفوق حتى لتحت ومن بعد كنديرو او ميليو voilà هكذا tu veux tester non ouais mais doucement d'abord نعطيك moi j'aime bien tester des nouvelles choses tout doucement voilà donc بحال كنديرو un zéro oui un zéro puis كنديرو في le milieu bon c'est un zéro moitié plein moitié vide alors d'abord هنا كنديرو non voilà كنديرو un zéro comme ça et puis كنديرو في le milieu d'accord donc un zéro comme ça et puis au milieu. Mais la spatule de cette manière. Hakta. Tout doucement. Hakta. Tout doucement. Là le moule, خديتو هذا فيه entre 18 et 20 cm. ما حد لي سنتيمتر كيكبروا ما حد لو كيك ديالكم ما غيجيش طالع وغيجي عريض. عندي هاد لو سيركل هنايا درت فيه لو بابي كويسون و هنا عندي بابي الومنيوم درت بابي كويسون حيت كيف ما كتعرفوا بابي الومنيوم ماشي صحي دوكو درت البابي كويسون فوق منه وهذا غير مول عادي عندي في الدار مي باش يحفظ لي لو كيك ديالي من تحت صراحه هذا غير الزيت زعما تقدروا ديروه كما تقدروا ما ديروش الا درتو الطاوه ديال الفران فيكون لو سيركل كافي وي الوغ هنا غادي تنزل لو كيك tout doucement. Mesdames et messieurs, et voilà. La technique magique ديال مهدي donc هي هذه comme ça. Non Mehdi tout doucement. Tout doucement. Tout doucement.
تو دوسمون ولا جيتو كبيتها كامله في خطره تخسر كلشي غيخسر كلشي وانا ما بغيتش نخسرها لكم دونك نتبعوا الاستاذه دوديكو كاش قالت دونك كوم صياك بشويه وي تو دوسمون اوبا نزلت لو كيك ديالي وغادي نشعلو الفران على نورمالمون خاصو يكون سخون و بار لا سويت غادي نديرو على 180 دوغري فوالا ونشعلو غير من تحت وندخلوه لمده بلوز او موان 1 اور. وها حنا رجعنا من بعد ما هي لا جينوس ديال بنتي طابت واخا دار بزاف ديال لي بيتيز مي بون ما جاتش بارفيتمون bien parfaite mais bon c'est une génoise. لا جات زوينه لا عندكم الوغ كنتو معنا ندوقكم وتشوفوها كي جات. الوغ هنا عندنا لي زانغريديون ديال لا كريم. لا كريم شي حاجه اللي تقدروا تستعملوا فيها داكشي اللي كيحلى لكم بيان سور داكشي اللي تشريتو لا باز ديالها هي لا كريم فريش بار لا سويت داكشي اللي غديروا معاها كيبقى بيان سور على حساب لي غول اللي نتوما بغيتو. انا هنا مع غادي نعمر بالفريز عنده الفريز اللي مقطع عنده هو غادي يدار غير مع لا كريم. اما بالنسبه لا كريم غادي نديرو هنا غادي نديرو 400 ملل ديال لا كريم فريش. انا حطينا هنا الميزان باش نعبرو. عندنا هنا 100 غرام ديال شوكولا بلون. عندنا هنا هاد الشوكولا اللي ديجا هوايه كيكون فيه نواه كوكو. هاد الشوكولا غزال صراحه ننصحكم به. تبارك الله مش عليهم باش نوريهم الميزان توصلوا ليه. المهم هاد الشوكولا صراحه ننصحكم به الا ما توفرش عندكم تقدروا ديروا شوكولا بلون وتزيدوا عليه مع هاد لي زانغريديون تزيدوا شي معلقه ديال نواه كوكو ديال الكوك كوكو. هنا قلنا لا كريم فريش كوكو. وهنا عندنا تقدروا ديروا اي فروماج فري بحال البيرلي ولا اي حاجه. هنا حنا الصراحه استعملنا هو كنديروا ليه حيت البوغ كيتماشى مع لو غو ديال الفريز. وهنا غادي نديروا واحد لي دو كويير ديال نسلي. حنا فضلنا اننا نستعملوا نسلي كراميل حيت كيجي ألذ. انا صراحه باقي ما شفتش ريزولطا فينال وتشهيتها عجباتني بصح. يلا اون كومونس. صالير بون. اول حاجه شنو غادي ندير هنا راه ديجا حطيت باش نديروا البان ماري بور لو شوكولا غنديرو هو الاول باش ما ياخذش ليا الوقت. قلت لكم هذا سي ان تري تري بون شوكولا صراحه إلي ترو بون وهو ديجا فيه نواه كوكو. غادي نديرو هنا اشنو كدير غنديرو هنا وبيان سور باش كذوبوا الشوكولا كديروا معاه شويه ديال الزيت. اخير هذه العيد الحب. غادي نديرو هنا شويه ديال الزيت باش غادي يذوب لينا وانا مخليه في البان ماري هنا هكا. الوغ اكوتي كيف ما قلت لكم ها هو لو شوكولا اللي انا استعملت اكوتي. يلا فاسي يلا غادي نعبرو. عبر لي هنا انا جبت لك انا المقص. نعبر لك. غادي نعبرو 400 ملل. نصوبو فوالا خليك هنا. صافي سي بون لا كريم فريش اون لو بوزوان. يلا فازي دابا شنو ندير دابا بحال قبيله الصداع ولا بيتيز الباتور. وانا اون باراليل سيداتي سادتي اون باراليل انا غادي نذوب الشوكولا ديالي هنا. كنركبوا هاد اوبس الاتاويش اللعيبات. يلا فاسي فوالا احسن لعبه. سمحوا لنا على الصداع. يلا فاسي يمكن هنا سي بون فيتيس. دابا تقاد كيف كتشوفوه ولا تقاد غادي تبقى تقرب حتى تبان لك ولات فاهم. فوالا شوف ملي دابا تقاد. انا غادي نزيدو دابا هنا غادي نزيدو هنا داك لو ياغورت ديالنا اللي خاصو يكون اكريمي. يلا بس فوالا كيفاش كتبدل لا تيكستور ديالو. وهنا غادي نزيدو لي دو كويير ديالنا. خاصك تخرجوا من غادي نديرو لا بروميير كويير فوالا بي لا دوزيام. جميله جدا. غنجمعوا هذوك اللي في الجناب حيت مع
لا تيكستور تقات بزاف ديكو نجمعو باش يتهوموجيناو مع بعضياتهم ياك بيان سور. فوالا ونرجعو الباتور ديالنا. توب. بغيتي لو شوكولا نديروه مع لا كريم ولا نديروه في لو كيك بوحدو نيطاليوه على لو. نديرو مع لا كريم حسن. داكور. نديرو مع نستناو شويه حتى يبرد. اوكي. هي هذاك لو شوكولا كيكون كله عامر بالنوع كوكو. دوكو الا ما كانش عندكم نوع كوكو تقدروا غير تذوبوا الشوكولا بلون وزيدوا عليه نوع كوكو. مي شوكولا بلون يكون دو بون كاليتي بيان سور، ماشي هذاك سكر شوكولاتي بلون. بنين. وي. اه Tu veux goûter? Il est trop bon ياك. في نوع كوكو بحال بونتي. عرفتو بونتي؟ بصح داير بحال الكو ديال بونتي. هذاك بونتي تا هو زوين بحالو لا ميم شوز. هذا عنده نفس لو كو ديالو. مي هذا il est plus bon. هذا باسكو شوكولا بلون جاني شويه فيه. الاخر بصح il est du chocolat. الاخر شوكولا. وي ديالنا ما خاصوش يكون سخون فاش غنزيدو على لا كريم باش ما يخسرش لا كريم، حيت اون فوا زدناه الا كان سخون غيخسر هادشي كامل اللي درتي. داكور دونك خصنا نستناو يبرد. خاصنا نبقاو بحال هكا كنحركو. نخليوه كيبرد. لا دوسمون دوسمون. هادي لا كريم دابا تجمعات ولات مزيانه. عندي هذا اللي نورمالمون هو كيسهل الحياه، كدير غير بحال هكا كيقطع لو كاطو. مي الا ما كانش عندكم الصراحه تقدروا تقطعوا بالموس سيباري. اي فوالا هادي لا نقطعوها حتى بالموس. اكسبونجا. الوغ هنا سي با غراف، هادي الا كانت لكم شويه مخسره هي اللي غديروها اصلا الوسط. كيك سبونجا شد معاه. فازي فوالا باش نحيدو غادي نديروها الوسط. وي هي اللي غادي نديروها الوسط. حطبنا. وي فوالا وهادي غادي نديروها فهاد. ودابا كيس كون فا بريباري قليبات لي كور دو شوكولا. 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 الوغ هنا عندنا لو شوكولا بيب، ها هو كيف ما كتشوفوا دوبتو في بان ماري. وعندنا ان مول دو سيليكون ديال لي كور. ما كاينش ان كيك ديال عيد الحب لا قلوب. الوغ هنايا لا تكنيك انا غادي نوريك. لاف از ذا كي. غادي تجيب وغادي تعمر هاد لي كور بهاد الطريقه. هذا سي ان اكزارسيس ساهل ياك كنعمرو شكلاطات في قلوب دو سيت مانيير. وفاش كنساليو كنخبطوه باش كيتقاد. ياك هذا سي ان اكزارسيس ساهل. يلا فاسي عمر كل وحده بوحدها. وعمر بعدا عاد دوز لي منو باقي ما عمرش وحده كيدوز الاخر. فوالا شوف دابا لو كور ديالي ولي كور ديالك. نجي برو. انا كنتعلم. اش فيهم الشوكولا. دابا انا غادي نوريك بحال دابا هادو اللي كنتي باقي ناقص فيهم شي شويه نزيد نعمرهم. نزيدو نعمروهم. كيف ما كتشوفوا حطينا لا بروميير بارتي. داكور. الحاجه اللي في هاد لو كيك سي كو كيكون ناشف بزاف ضروري ما نسقيوه. داكور. دونك هنا عندنا الحليب وعندنا هاد لو بانسو. خاصنا نسقيو لو كيك ديالنا مزيان. داكور. الوغ غادي نسقيوه كله. كنشربوا حليبه. كنشربوا حليبه باش كيكبر. مابقاش يدير لي بيتيز. ما يبقاش يدير لي بيتيز بحال مهدي. هنا غادي نزيدو اون بوتيت كليير دو كراميل باش كيجي بيان سور لو غو ديالها غزال. غادي نجيب سباتشولا عندي هنا كراميلا. غنحاول انني نيطالي داك لو كراميل ديالي غير باش كيعطي واحد لو غو لذيذ في لو غاتو.
هنا كيف ما كتشوفوا اون ليتال على لو غاتو ديالنا ومن بعد ما ايطاليناه اشنو غادي نديرو غنديرو لا كريم نديرو لا كريم الوغ هنا لا كريم نقول لك كيفاش غادي ديرها الوغ غنوريك من بعد je te montre la technique غادي نبداو نديرو بهاد لا مانيير D'accord. tu veux tester Je teste. بحال des fleurs très bien ولكن رد البال ما تبعدش على لي بور واخا هما شويه واقعين المهم اول تيست ديالي Très يجي bien. زوين. هنا هنا باش ما يبقاش هذوك لي بور اللي خليتي خاويين فوالا هنا دو لا كريم على هذه دابا غتاخذ نتا هذا من بعد غادي نجيبو هذيك اللي كانت هذيك لا دوزيام اللي كان فيها داك لو ديفو هي اللي غادي نجيبوها في الوسط. الوسط هنايا داكوغ. الوغ هنا غادي نحطوها دو سيت مانيير وغادي نشربوها بحال الاخرى وي نسيت الفريز سي با غاف تديري في لو دوزيام. داكوغ نهار جيت معاها نهار تلفتها. ما عمري ما كنت كنسى شنو غندير في الكاطو حتى جا معايا جديده هادي نسى باش غنعمر لو كاطو اليمون بيرتورباتور. الوغ فوالا هنا كيف ما قلت لكم كنشربوه مزيان حيت انا اللي صوبتو غيجي زوين. انت اللي صوبتيه ماشي حنا اللي صوبناه الوغ بركه مهدي اريت الله يتبني. عرفتي كدير لي هاد اللعيبه من الفوق. شوف كدير ليه شوف دابا كل واحد وشنو كيدير يلا بس خو. الوغ غادي نجيبو بيان سور لي فلور اوكي. عيد الحب عيد الورود عيد داكشي فالنتاينز داي ان بتي غاتو بون فان ماشي غير ديال عيد الحب. تقدروا ديروه في نابورت كال اوكازيون. المهم فو بارطاجي ان بون مومون انصامبل فوالا سي با فورسيمون باسكو عيد الحب. اجي فريز الوغ هنا اوبا ريحته ترو بون. غنديروه في لو فون باش ما يخسرش لينا لا ديكو ديال لو غاتو نديروه هنا في لو فون داكوغ باش ما يخرجش لينا من الجناب. باش ما يخرجش من الجناب غنديروه في لو فون صراحه مزيان خلينا حتى لو فون هنا بيان سور تقدروا ديروا دي زاموند ولا شي حاجه الا بغيتو داكشي انا صراحه عقلت على لي زيتاب ساهل صراحه ساهل بوغ اون بروميير فوا زعما بون ما ساهلش مي كتبقى لا تكنيك مي زعما صراحه عقلت كيفاش يدار ساهل ماشي ما فيهش بزاف الحوايج اللي خصك تعقل عليهم ولا ديرهم ولا ومن بعد بيان سور كون تو فا لو غوتي وغتقول لي ديك Non, الساعه tu vas juger plus ايه زوين صراحه زوين وساهل وما كياخذش الوقت بزاف. و بيان سور سي في على مان ايه بيان سور في ميزون مع المساند الرسمي ديالنا في لاشين هي في على مان ضروري يقولوا لها عمليه الورود تعبئه الورود. الوغ هنا غادي نعمرو بالوريدات كيف ما شفتوا كيتحيدوا فاسيلمون قليباتي ها هما كيتحيدوا قليباتي ماي هارت ماي هارت leave your heart for your فور ماي لوف. ها هما كيتحيدوا فاسيلمون كيف ما شفتوا اش كيكون عندنا ليمون ديال السيليكون ماشي هنا لا ديكوراسيون عندي شويه ديال الفريز عندنا كلكو فرومبوزات تقدر دير حتى الماكارون دو فريز الا بغيتي ولا وي الماكارون من الفوق يجيو سبيسيالمون اللي تمزوين بغا وعندنا هنا واحد شويه ديال الكراميل اللي خففناه بشويه ديال الماء سخون باش نقدروا نديرو به لا ديكو من الفوق بحال هكا
الوغ هنا غادي نديرو ليه دو سيت مانيير هكا. Tu veux tester الطريقة؟ Je teste, bien sûr. يلا بس. Je teste. نديرو ليه هكا. كتبدا كتدير هكا. اوكي. باش من بعد. نديرو ليه Tu piges. هكا غير باش بوغ. لا. هادشي. دير في لو ميم سونس اللي انت خدام فيه. هكاك تري بيان. C'est bon. Alors là, c'est bon, merci, merci. Là, غادي نديرو لي فريز. بغيتي نحطوهم حتى بعضياتهم ولا بغيتي ندوروهم على؟ نديروهم نديروهم سو فورم دان كور. ها هما بحال هكا. صدتكم قليب شفتو تخربق. غادي نحطو هكا لي فريز حتى بعضياتهم داكوغ. هنا هكذا à côté de cette manière. Là. Ou les cœurs de chocolat ديال مهدي نديروهم دايرين هنا. اوه سي جولي. الله يعطينا الصحة. وها هو لو كيك ديالنا. Il est prêt. موجود. نديرو فيه ان بو ديال نوا دو كوكو من هنا. داكوغ. هكذا ترشو شويه ديال لا نوا دو كوكو. واي سي بون. En même temps كتعطي لا ديكو و en même temps كتعطي ان رابيل بلي فيه لا نوا دو كوكو لداخل. بيان سور داكشي كيبقى على حساب الاختيار ديال كل واحد كيدير لا ديكوراسيون كوم il veut اللي كتعجبو. بيان سور. اذواق تختلف. وها هو لو غاتو ديالنا. لو ريزولتا فينال. لو ريزولتا ديال لو غاتو ديالنا اللي صيبنا انصامبل.